بسم الله وعلى بركة الله نكملو الكور ديالنا فيما يخص الاتوميستيك. الوغ هذه هي الحصة الرابعة بالنسبة للكور ديالنا فيما يخص الاتوميستيك. اللي مشاش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط المسائل ديالو. وهي الحصة الأولى بالنسبة للشابيتر 2 موديل كلاسيك. أول حاجة غادي نشرحو كلمة موديل، حيت كنقولو موديل وهو واحد النموذج. شكون هو النموذج؟ النموذج هو اللي كيشرح لينا واحد التصور ديال الذرة. يعني قبل ما اننا نوصلوا لهذا التصور اللي خدامين حد الان وهو موديل كلاسيك، عفوا وهو موديل كوانتيك هو اللي خدامين به، كانوا تصورات قبل منه. دونك هاد التصورات كل عالم عطى واحد الفكره ديال واحد لاطوم كيسميها بالاسم ديالو. مزيان، اكزومبل دالتون. دونك هذا سماه لا موديل اتوميك دو دالتون. لا موديل اتوميك دو تومسون جا تومسون. دونك هاد تومسون عاوتاني جا وراه روترفورد صح واحد المعلومات بالنسبه لتومسون، وراه روترفورد جا واحد العالم اخر بور صح له واحد صح ولا انه برهن بعض الاشياء اللي ما كانوش مبينين اكسيتيرا حتى وصلنا موديل كوانتيك. سي تري بيان. الوغ اول عالم تكلم على لاطوم، يعني دار تجربه فعليه وتكلم لنا على لاطوم، وهو العالم دالتون. دونك هذا هو اول عالم وصل، عاد جا وراه تومسون عاد روترفورد. سي تري بيان. ولكن ركز معايا مزيان، حيت كنهضروا على موديل كلاسيك. موديل كلاسيك وهي اللي خدمنا فيها لا فيزيك كلاسيك. شكون هما اللي خدمنا لا فيزيك كلاسيك؟ من لا موديل دو روترفورد وموديل دو بور. يعني نتايا اغلبيه لي بي دي اف اللي غتلقى، يعني الا كان عندك الشابيتر 2 وهي موديل كلاسيك، كتلقى البروف بادي لكم اكزاكتومون من موديل دو روترفورد. يعني ما هضر لكمش على تومسون على دالتون اكسيتيرا، لانه ما داخلش في لا موديل كلاسيك. دونك لان ما تخدمش فيه لا فيزيك كلاسيك، وما كانش شي حاجه مهمه اللي كانت قبل روترفورد. دونك ما كاينش شي حاجه اللي مهمه بزاف. ولكن حنايا في هذا لا فيديو غادي نعطيو واحد النبذه على هذا الشيء اللي فات، عاد اكزاكتومون غادي نبداو نشرحوا لا موديل دو روترفورد، ومن بعد الحصه الجايه ان شاء الله نشوفوا موديل دو بور اكسيتيرا. قبل هاد العلماء هادو اللي هضرنا عليهم، كاين اللي تكلم لينا على لاطوم، ولكن كان كلام نظري ما بنيش على تجربه. يعني كان فلاسفه. دونك حيت كنهضروا فلاسفه فانهم كيعطيو واحد الكلام نظري مبني على التجربه ديالهم، على التصور ديالهم، كيعطيونا كلام نظري على لاطوم. الوغ من بين هادو اللي هضروا لنا على لاطوم كلام نظري كانوا البوذيين، جلال الدين الرومي، فريد العطار، فلاسفه الاغريق، ارسطو، بويان. وعاد جا اول عالم دار واحد التجربه وهو دالتون. الوغ من بين هادو اللي قلنا كاين ديموقريطس، وهو اللي كان كيتزعم الفلاسفه، قال لهم ان الماده انها نقدروا انها غير قابله يعني عفوا ان الماده نقدروا نقسموها ونقدروا نحصلوا على واحد الجزء صغير اللي ما يمكنش يتقسم، يعني غير قابل للتجزئه، انديفيزيبل. دونك هذا الجزء اللي انديفيزيبل هو الذره. يعني اشنو قال لك العلماء، اشنو قال لك ديموقريطس؟ يعني فيلسوف قال لك انه نقدروا نشدوا اكزومبلات ستيلو عباره على ماده ونقسموها، ونشدوا داك النص ونقسموه حتى نوصلوا لواحد الجزء ما يمكنش انه يتقسم. هذاك هو لاطوم، هذيك هي الذره. دونك كان كلام صحيح. دونك من بعدو جا واحد الفيلسوف ارسطو، هو اللي خرج على البشريه 2000 سنه، حيث انهم قال لهم انه الماده ماشي هي اللي كنشدوها ونقسموها يعني الاساس ديالها كيتكون من واحد الحاجه سميتها لاطوم. لا، قال لهم ان الماده كتكون من واحد الحوايج. هاد اربعه الحوايج شكون هي؟ الماء، الهواء، التربه، النار. لو، ليغ، لا تيغ، لو فو. دونك هاد الربعه مناش كتكون الماده. دونك بما انه هاد الربعه كتكون الماده، كنعرفوا ان الحديد ماده، ماتيير. الذهب ماتيير. يعني الا شدينا الذهب والحديد فانه كيتكون من نفس الماده، يعني كيتكون من الماء والهواء والتربه والنار وحتى الحديد. وكيفاش هذا الاختلاف؟ قال لهم ارسطو انه كيختلفوا في البورسونتاج، يعني في النسبه ديال الماء والنسبه ديال الهواء والنسبه ديال التربه والنسبه ديال النار. بقات البشريه 2000 سنه هما كيحاولوا انهم اشنو كيديروا؟ كيشدوا الحديد، كيسخنوا النار،
كيولي منصهر، كيحاولوا يزيدوا لواحد الكميه ديال التربه اكسيتيرا باش انه يحولوا للذهب. دونك 2000 سنه والناس تايقين هذه الكلمه. احتاج العالم دالتون وعطانا تجربه فعليه وقالنا ان لاطوم عطانا 4 الاشياء. اول حاجه شنو قالك ان لا ماتيير اي كومبوزي دو بيتيت بارتيكول انفيزيبل اي انديفيزيبل ابلي لاطوم. يعني اش؟ يعني تتكون الماده من جسيمات صغيره غير مرئيه وغير قابله للتجزئه. غير مرئيه ما كتشافش بالعين المجرده ولا تتجزأ، يعني ما نقدروش اننا نقسموها، غير قابله للتجزئه. دونك اول حاجه كما كنشوفوا انه رجع الكلام ديال ديموقريطس وكذب الكلام ديال ارسطو اللي قالك ان الماده كتكون من بعض الاشياء: الماء، الهواء، التربه، النار. مزيان. الوغ تاني حاجه قالك لك ان لي زاتوم دو ان اليمون دوني اون لا ميم ماس اي سون اون ايدونتيك، يعني متطابقه. يعني الا جبنا جوج لاطوم بحال بحال، يعني الكربون مع الكربون، فان غادي نلقاو عندهم نفس الخصائص، متطابقين، عندهم نفس لاماس، عندهم نفس اي، دونك متطابقان. يعني الا جبنا لاطوم ديال الكربون مع الكربون كنلقاوهم انهم متطابقان. دونك لاطوم دو ان اليمون، دونك نفس لي زيليمون، دونك هنا كيكونوا متطابقين اون دونتيك، يعني انها متطابقان. دونك ثالث حاجه قال لك ان لي زاتوم دو ان اليمون ديفيرون اون دو بروبريتي الى ماس ديفيرون. يعني الا جبت اكزومبل واحد لاطوم ديال الكربون مع الهيدروجين غادي نلقى انهم مختلفين في كل شيء، في لا ماس، في لي بروبريتي ديالهم. دونك هذه هي ثالث حاجه قال. رابع حاجه قالك ان لي زاتوم دو ان اليمون سامبل يكون بيان بوغ لا فورم دو نوفو برودوي. يعني الا شديت انا اكزومبل واحد لاطوم مع واحد لاطوم ودرت لهم وشاركتهم، دونك غادي يعطيونا واحد العنصر جديد. وهادشي اللي كاين بالنسبه لو موليكول، دونك ان ا مع سي ال حيت كيتحدوا اكسيتيرا. دونك هادشي اللي كاين. دونك هاد الكلام هو كلام ديال دالتون، ولكن هاد الكلام ديال دالتون ما عطاناش واحد الفكره. دونك ما عطاناش بزاف د الحوايج، مناش كتكون لاطوم، البروتونات كيدوروا عليها زي الكترونات، ما عطاناش هادشي كامل. مزيان. عاد وراه جا لا موديل اتوميك دو تومسون. هاد تومسون هذا وهو عالم مختص في التفريغ الكهربائي، حيت كنقولوا التفريغ الكهربائي يعني كيحاول انه الغاز انه يولي موصل للكهرباء، حيت كنقولوا الغاز يعني بحال الاكسجين انه يولي موصل للكهرباء، وهادشي غير ممكن. دونك هو كان في هاد التجارب بالصدفه اكتشف هاد لا موديل اتوميك دو تومسون، حيث انه كان شاد واحد القنينه ديال التفريغ الكهربائي، ديال التفريغ كتسمى التفريغ الكهربائي. ها هي هاد القنينه فيها واحد الفتحه هنايا. مزيان. الوغ هاد القنينه هادي فيها انود والكاثود، سي بيان. وهنا واحد الجينيراتور. مزيان. الوغ هنايا عندنا الانود موان، هنايا عندنا الموان، موان هو الكاثود. عندنا الكاثود وعنده هنايا الانود بلوس الانود. نحاول ندير واحد الرسم بسيط باش اننا نفهمو. دونك هنايا عندنا الموان، دونك هنا غادي يكون عندنا موان، هنا بلوس، هنا عندنا واحد الجينيراتور. سي سامبلومون هنا حط اش 2، نقولوا انه حطنا غاز اش 2. مزيان. شنو دار؟ كيشفط الغاز ديال اش 2، يعني ان البريسيون كيولي ناقص، يعني البريسيون هنا كيولي ضعيف بزاف، لا بريسيون ديال هذا الضغط ديال هاد الاش 2 كيولي صغير بزاف، بانه كيجبدو كيولي القيمه ديال البريسيون كتصغر، ولا فولت كيزيد فيه، كيزيد كيشوف واش غادي يوقع واحد يعني واش غادي توصل الكهرباء في هاد الحاله هادي. الوغ وصل لواحد القيمه ديال الفولت هنايا بالنسبه للجينيراتور، وصل ل 10000 فولت. 10000 فولت سي تري بيان. وبالنسبه للضغط وصل لواحد على 1000 مليمتر دو ماركور، يعني مليمتر دو ماركور. مازال حيت كنقولوا 1 مليمتر دو ماركور راه بحال قلتي باسكال، نقولوا حنا باسكال، حنا اللي عارفين واحد باسكال في الضغط راه هو 0.00750 اكسيتيرا بحال هكا مليمتر ماركور. صافي.
ملم دو ماركور. سي تري بيان. دونك هو دار 1/1000 1/1000 يعني واحد القيمه صغيره ديال البريسيون بالنسبه ل H2. دونك حيت وصل لهاد جوج قيم هادو شنو لقى ان هناك واحد هنا واحد الفلاش، انه كيتضرب واحد الفلاش هنا، واستنتج ان هناك واحد لوغيون. دونك هو لاحظ ان واحد الفلاش كيتضرب هنا، وهنا اكتشف ان هناك واحد لوغيون كيمر من الكاثود حتى الانود. سي تري بيان. وهاد لوغيون هذا هو اللي سماه غايون كاتيوديك. تسمى غايون كاتيوديك. سي تري بيان. مزيان. الوغ هنا شنو دار؟ من بعد ما بان له غايون كاتيوديك، حاول انه يبدل H2، دار الاكسجين، دار كذا، بدل لي غاز، لقى نفس النتائج. حيت كيوصل لهاد القيمه لقى نفس النتائج. قال لا شنو غادي نبدل؟ غادي نبدل الكاثود والانود. يعني الا كانوا من الالومنيوم نديرهم انا من النحاس، كانوا من النحاس اكسيتيرا نبدل. كيلقى نفس النتائج. وهنا انه اكتشف ان كاين واحد الحاجه اللي كتجمعهم كاملين، وهي عباره على لاطوم. دونك هنايا شنو دار؟ بغا يشوف واش كيتاثروا بالمجال الكهرومغناطيسي، يعني المجال الكهربائي والمجال المغناطيسي. اشنو جاب دونك هاد القنينه هادي نجي نبسطوها هنا باش يبان لكم. دونك غادي يكون غير رسم تقريبي وصافي، باش تفهموا. نحيو هادو. دونك جاب اكزومبل، جا هاد القنينه هنيت اللي كانت هنايا مزيان ياك. قلنا هنايا الانود وهنايا الكاثود مزيان. وكاين هنا لوغايون ديالنا. اشنو دار لوغايون ديالنا؟ هكا كيمر هكا، جاب واحد الصفيحه هنايا وجاب صفيحه هنا، وصلهم بالكهرباء. بغا يشوف واش المجال الكهربائي كيأثر لنا على هذا. دونك هنا عندنا الموان وهنا البلوس، يعني هنا عندنا الموان وهنا عندنا البلوس. اشنو لاحظ ان هاد لوغايون هذا كينحرف لا البلوس، يعني كينحرف كيدير بحال هكا. دونك هاد لوغايون كينحرف. هنا اكتشف انه هاد لوغايون هذا يعني فيه واحد الشحنه سالبه. علاش؟ لان السالب مع الموجب ما كيجبدوا الا السالب، والسالب ما كيجبدوا الا الموجب. اما الا كان السالب مع السالب كيوقع واحد التنافر. سي تري بيان. الوغ قال لك دونك نحيدو حنا المجال الكهربائي، نجيبو مجال مغناطيسي. الوغ جاب مجال مغناطيسي. مجال مغناطيسي يعني مغناطيس. سي بيان. كنعرفو ان المغناطيس كيتكون من اس و ان. سي تري بيان، حيت كنقولو اس كيكون سالب و ان موجب. دونك هكا اكزومبل، هاد مجال مغناطيسي بحال هكا، رسم تقريبي. سي بيان. دونك هادي هي نسميو هادي هي اس للفوق، وهادي هي ان. كنعرفوا ان ان كتكون بوزيتيف و اس كتكون نيجاتيف. دونك اش وقع لغايو؟ لا ميم شوز، نحرف جهه البلوس، نحرف جهه البلوس، جهه الان. دونك هنايا وهنايا اكتشف ان كاينه واحد الشحنه سالبه في لاطوم، يعني ان هذا لاطوم عباره على واحد الشحنه سالبه. دونك الوغ نحيو. دونك هادو هما التجارب اللي دار هنا. دونك انه اكتشف ان لاطوم ان فيها واحد لاشارج نيجاتيف. سي تري بيان. الوغ نحيو هادشي ونكملو الكود ديالنا ونعطيو الموديل ديالو. الوغ من بعد هاد التجربه هادي استنتج 3 د الحوايج. قال لك اول حاجه ان لاطوم ني بلو انديفيزيبل. ثاني حاجه قال لك ان لاطوم اي اون بول دو لا ماتيير بوزيتيف. يعني اش؟ قال لك ان لاطوم اي اون بول دو لا ماتيير بوزيتيف. دونك يعني انها واحد السفير بلان، يعني عباره على واحد الكره بلان، يعني مصمطه، يعني انها دايره بحال ماشي بحال الكره ديال القدم اللي كتكون خاويه في الوسط، لا دايره بحال شي كره عامره من الوسط، بحال الدلاحه، بحال البطيخه. صافي. مزيان. انها مصمطه والشحنه ديالها بوزيتيف، يعني انها موجبه. مزيان. وشنو قال لك بارسومي دو الكترون نيجاتيف، والداخل ديالها كاين لي زيليكترون نيجاتيف، يعني تتوزع الشحن السالبه داخل هاد
البول هادي سي تري بيان. الوغ ثالث حاجه شنو قال لك ان لا شارج بوزيتيف دو بول، يعني هاد لا شارج بوزيتيف ديال هاد لا بول اللي عندنا انولي لو شارج نيجاتيف ديال لي زيليكترون، يعني كتانولي لنا هاد لا شارج نيجاتيف ديال لي زيليكترون. وهذا هو لا موديل اتوميك دو تومسون. سي تري بيان. الوغ من بعد ما شفنا موديل اتوميك دو تومسون جا موديل دو روترفورد. موديل دو روترفورد شك ان لاتوم انها بول فيرمي، يعني هو كان كيشك ان لاتوم عباره على واحد النسبه ديال الفراغ. اشنو دار؟ حاول انه يجيب واحد الاكسبيريونس، واحد التجربه. اشنو دار فيها؟ جاب اول حاجه واحد سورس دو غايون دو الفا. هذا واحد سورس دو غايون دو الفا. علاش اختار الفا؟ علاش اختار اشعاعات الفا؟ علاش اختار لي بارتيكول الفا؟ لان اول حاجه بوزيتيف موجبه مزيان، والسفير ديالنا موجبه مزيان، يعني الا ضرب، الا كانت سفير فيرمي و بوزيتيف، الا ضرب غادي يرجع، يعني لو غايون ما غاديش يخترق لنا هذا، ما غاديش يخترق لنا لابول. ثاني حاجه علاش اختار الفا؟ لان السرعه ديالها قليله، سرعتها قليله وقدرتها على اختراق المواد كتكون ضعيفه. دونك هادو هما ثلاثه الاشياء علاش اختار الفا. مزيان. وحتى دوك هاد الاشياء ديال الفا حطهم فواحد الصندوق ديال الرصاص. علاش اخترنا صندوق ديال الرصاص؟ لان اشعه الفا لا تخترق هاد الصندوق ديال الرصاص. سي تري بيان. ودار واحد الفتحه باش دوك الاشعه الفا يخرجوا من ديك الفتحه. دونك هنايا واحد الفتحه صغيره باش انهم يقدروا يخرجوا من هاد، باش يعطينا واحد الاتجاه، واحد لوغايون، باش نقدروا اننا نديروا هاد التجربه هادي. مزيان. اشنو دار في الاول؟ جاب كما قلنا واحد السورس دو بارتيكول دو الفا. مزيان. سي تري بيان. دونك عطاونا اشعه الفا. مزيان. وجاب واحد ديتيكتور، هذا هو الديتيكتور، هو اللي كيحسب لنا شحال من اشعاع ضرب اكسيتيرا. مزيان. دونك هذا واحد اللوح خشبي، دونك فيه واحد ديتيكتور كيحسب لنا شحال ضرب في لو غايون اكسيتيرا. الوغ بالنسبه لهاد اللوح الخشبي، هاد الديتيكتور مناش كيتكون؟ دونك هو مغطى باش بالسلف دو زنك. الوغ السلفر دو زنك هو زد ان اس. دونك هذا مغطى، هنايا مغطى، ها هو باش بالزد ان اس. علاش اختار زد ان اس؟ لان اشعه الفا حيت كتضرب في زد ان اس اشنو كتعطي؟ كتعطي واحد واحد الفلاشات، يعني كيعرفوا ان فين ضربوا هاد لوغايون. مزيان. الو حيت داروا التجربه لقاو ان الفلاش كيضرب في واحد لو بوين، يعني 100% من دوك لوغايون اللي تاراو كاملين ضربوا في هاد لو بوين هادي. مزيان. اشنو دار؟ دونك دار واحد الصفيحه ديال الذهب. مزيان. هاد الصفيحه ديال الذهب يعني واحد البلاك دور، واحد الصفيحه ديال الذهب. علاش اختارها ديال الذهب؟ لان الذهب نقدروا اننا ناخذ واحد الصفيحه رقيقه بزاف، يعني حيت كنقولوا ليبيسور ديالها صغار بزاف، يعني انشطروم، يعني الوحده باش نخدموا بالانشطروم، يعني واحد ليبيسور دونك انشطروم المهم رقيقه. دونك حيت كنقولوا انشطروم يعني واحد انشطروم اشنو كيساوي 10 أس ناقص أس 10 متر. دونك يعني ان هاد الصفيحه هادي بالانشطوم، يعني رقيقه بزاف. علاش اختار الذهب؟ لان الذهب كيكون متماسك، يعني واخا يديرها رقيقه توقف له، دونك كتكون متماسكه. دونك داكشي علاش اختار هاد البلاك دور. سي تري بيان. الوغ اشنو دار ترى الاشعه ديال الفا على هذا البلاك. هذا عباره على اش؟ عارفوا ان لا ماتيير مناش كتكون من لاطوم، يعني غادي ياخذ بحال قلتي بحال هذا الرسم، يعني لي زاتوم مرتبين غادي يشكلوا لنا واحد لا ماتيير، غادي يشكلوا لنا الذهب، يعني هاد الصفيحه ديال الذهب. دونك هو بغى يشوف الا ترى اشعه الفا واش غادي يخترقوا، واش غيضربوا يرجعوا اكسيتيرا، باش يعرف واش هاد لا موديل دو تومسون صحيح ولا خطا. مزيان. حيت
حيت ترى الاشعه لقى ان 99% نتاع الاشعه ضربات له في نفس لو بوين فاش كاينه. يعني النسبه اللي ضربت هنا كانت قليله شويه على النسبه الفايته. صافي مزيان لقى 99%، بينما انه لاحظ انه بعض ضربات هنايا وجات بحال هكا سي تري بيان، واحد 0.05%، ووحدين عاوتاني ضربوا ورجعوا 0.5%، 0.05%. دونك نسب قليله اللي ضربات ورجعات، نسب قليله ضربات وانحرفات. من هنا اكتشف انه بما انها ضربات وانحرفات يعني انه كاين شي حاجه بوزيتيف باش انه تنافروا، لان هادو اشعه الفا بوزيتيف، يعني ضربات في حاجه اللي بوزيتيف اللي تنافرات. دونك هاد لو غايون ضرب وتنافر، يعني نضرب ومشى، يعني كاين شي حاجه بوزيتيف. هاد الحاجه بوزيتيف وهي لو بروتونات، لو بروتون. سي تري بيان اللي اكتشفنا. مزيان. ثاني حاجه انه ضربات كاين شي لي غايون سي باسي خمسو ضربوا ورجعوا. دونك قال لك ان هناك واحد جسيم كبير اللي ضربات فيه هاد لو غايون ورجعات، دونك وهي نوايو. دونك وهنايا جا روترفورد قال لنا ثلاثه الحوايج مهمين. الوغ نمحيو هاد التجربه. الوغ شنو قال؟ اول حاجه قال ان l'atome est principalement constitué de vide، يعني اغلب الاتوم كتكون من الفراغ. يعني الاتوم عباره على فراغ، يعني 99 من الاتوم عباره على فراغ. هذه حقيقه. علاش؟ لان عندنا نوايو كيكونوا لي زيليكترون بعاد عليها، كيديروا عليها لي زيليكترون. سي تري بيان. دونك هنا هذا عباره على فراغ، يعني 99% من هاد الاتوم راه عباره على فراغ. دونك هذا هو الاستنتاج الاول وكان صحيح. سي تري بيان. الاستنتاج الثاني قال لك ان l'atome contient un noyau massif formé de particules chargées positivement، يعني ان في النوايو كاين شي حاجه اللي بوزيتيف، شارجي بوزيتيف. دونك شكون هي هذه؟ هي لي بروتون. واكتشف ان النوايو فيها لي بروتونات. سي تري بيان. وثالث حاجه قال لك ان لي زيليكترون دونك يدورني دون نوايو. زعما قال لك ان لي زيليكترونات راه كيدوروا على النواه. سي تري بيان. يعني ان لي زيليكترون كيدوروا على النواه. دونك هذا هو لو موديل دو روترفورد. وهذا لو موديل دو روترفورد خدم لينا لا فيزيك كلاسيك. اشنو خدمنا في هاد لا فيزيك كلاسيك؟ الوغ ركز معايا. الوغ بالنسبه للموديل دو بور اشنو قال لك انه لو بروتون غادي بالنسبه للذرات ديال الهيدروجين عنده الكترون واحد. سي تري بيان. الوغ عنده نوايو وكدور عليه اشنو؟ واحد الكترون، يعني الكترون واحد. سي تري بيان. الوغ لا فيزيك كلاسيك اللي خدمنا هنايا موديل دو روترفورد قال لك اول حاجه عندنا ان هنايا كاين عندنا شحنه بوزيتيف ديال اش؟ ديال لو بروتون، وهنا شحنه نيجاتيف. دونك اول حاجه عندنا واحد لا فورس اللي كتطبقها هنايا وهي لا فورس داتراكسيون الكتروستاتيك، يعني لا فورس الكتروستاتيك. لا فورس الكتروستاتيك وهي لا فورس اللي كتكون ما بين عندنا واحد الشحنه موجبه والشحنه سالبه. اشنو كيوقع واحد الاتراكسيون، واحد الانجذاب. الوغ هاد لا فورس هادي كتسمى لا فورس دو اتراكسيون الكتروستاتيك. الوغ بالنسبه لواحد البروتون اشنو عندنا هنايا؟ كنهضروا على درجه اشنو؟ الهيدروجين عندها ان الكترون و ان بروتون. دونك عندها ان الكترون يعني الشحنه ديالو او في ان بروتون او بلس ياك، وهنا الكترون او موان. مزيان. الا جينا نشوفوا المسافه من هنا لهنا هي هاد المسافه، هاد الشعاع هذا غادي نسميوه اخ. دونك هذه المسافه من هنا لهنا هي اخ. دونك الا جينا نحسبوا لا فورس الاولى وهي لا فورس دو اتراكسيون، ها هي لا فورس الكتروستاتيك دو تراكسيون اف ا، اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا اول حاجه ك واحد لا كونستانت. اشنو كتساوي لنا هاد ك؟ كتساوي لنا 1 على 4 بي في إبسيلون. مزيان. دونك هاد لو بوين هادو اللي نشرحو دابا نتعمقو فيهم في موديل دو بور. دونك غير دابا نحاول انني
ندير ريزومي باش ما نطولوش بزاف، والحصه ديال لا موديل دوبر غادي نشرحوا هاد اكزاكتومون هادشي مزيان. الوغ عندك ليبسيلون اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد حتى هو كونستانت 36 في بي في 10 أس 9. دونك هادشي خاصو يكون محفوظ، خاصك تحفظو. دونك عندك كا وهي لا كونستانت، فاش كنضربوها في لا شارج ديال الاولى او فوا لا شارج ديال الثانيه موان او مقسومه على المسافه اللي بيناتهم هي ار او كاري. دونك هذه شنو كتساوي موان كا او او كاري على ار او كاري. سي تري بيان. ولكن كاين واحد لا فيكتور اونيتير غنسميو يو، لان حنا كنهضروا على فيكتور غنسميو واحد يو. ولكن الا بغينا نحسبوا لا نورم ديال هذه الوغ لا موديل ديالها راه غادي يعطينا لا نورم ديالها. هادي راه فيكتور اونيتير، لا نورم ديالها كيساوي واحد، لا نورم ديالها تعطيك كا او او كاري في ار او كاري، غتكون بوزيتيف سي سامبلومون. مزيان، هذه هي لا فورس الاولى. لا فورس الثانيه وهي ان كنعرفوا ان الالكترون كيمشي بواحد كيدور على البروتون حسب موديل دو روترفورد، يعني انه كيدور بواحد السرعه في مزيان، وكيمشي بواحد الحركه سيركولير يعني دائره يونيفورم. دونك يعني انه بما انه عنده واحد الحركه، هاد الحركه كتولد لنا واحد لا فورس، سميتها هاد لا فورس سونتريفيج. الوغ هادي سي لا فورس سونتريفيج كتكون عكس لا فورس، ها هي لا فورس سونتريفيج. مزيان، دونك هاد لا فورس سونتريفيج شحال كتساوي لنا؟ لا فورس سونتريفيج ايكال اون ديريكتومون كتساوي ام في او كاري على ار، المسافه اللي ما بيناتهم. نديرو حنا لا نورم ديالها. سي تري بيان صافي. دونك في موديل دوبر غادي نشرحو نديمونطريو على هادي اكسيتيرا، منين جات كيفاش اكسيتيرا. المهم دابا في موديل روترفورد غادي نفهمو لا موديل فيزيك كلاسيك اللي خدم، هي اللي كنشوفو دابا. سي تري بيان. دونك هنايا موديل دو روترفورد قالك بما ان الالكترون كيدور في واحد المدار، دونك فانه كاين واحد الحاجه اللي كتسمى لو سيستيم دو ايكيليبر. يعني سيستيم دو ايكيليبر باش يبقى هاد الالكترون في الايكيليبر ديالو كيتسمى لو سيستيم، كتبوه هنايا لو سيستيم اي ان ايكيليبر. دونك سيستيم دو ايكيليبر et une équilibre. Donc هاد السيستيم هذا اشنو كيدير؟ كيقولك ان لا نورم ديال لا فورس داتراكسيون اشنو كيساوي لنا؟ لا فورس دا ها هي لا فورس داتراكسيون الكتروستاتيك كتساوي لنا لا فورس سونتريفيج، لا نورم ديالهم كيتساوى. سي تري بيان. من هنايا نقدروا اننا نمحيو هادي. دونك غنحاول نمحي هاد البارتي لان الطابلو صغير. الوغ ونكملو. الوغ شنو عندنا اف ا شكون هي كا، كتبوها هنايا هي كا اكسبونسيال ار او كاري على ار او. دونك هاد كا نحاولو نحطو نيت النتيجه ديالها صافي. دونك كا وهي 4 بي ايبسيلون ياك في او او كاري في ار او كاري. سي تري بيان. دونك حنا حسبنا هادي راه هي اكزاكتومون او كاري 4 بي ايبسيلون ار او كاري. سي تري بيان. و لا فورس سونتريفيج كتساوي لنا لا فورس سونتريفيج وهي ام في او كاري على ار. سي تري بيان. دونك هنا نقدروا اننا نجبدو لا فيتاس او كاري. دونك في او كاري شنو كتساوي لنا؟ نجيبو هذا ونجيبو هذا هنايا. دونك تعطينا ار في او كاري مقسومه ام نجيبوها هنا 4 بي ايبسيلون ار او كاري في ام. دونك الار مع الار غيمشي غتبقى لنا ام ار. سي تري بيان. دونك حنا جبدنا لا فيتاس. مزيان. لا صراحه هاد لا فيتاس حنا بغينا نشوفو لينيرجي توتال ديال هاد الالكترون اللي كيدور. دونك الانرجي توتال باش نحسبوا الانرجي توتال اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا انرجي سينيتيك بلس الانرجي بوتونسيال. مزيان. الوغ الا جينا نشوفوا الانرجي سينيتيك اشنو كتساوي لنا؟ 1 على 2 ام في او كاري. في او كاري حسبناها، داكشي علاش حسبناها في يعني تساوي لنا 1 على 2 في 4 يعني 8
بي ام ام تمشي دونك غتبقى لنا إبسيلون ار ان في او او كاري. سي تري بيان. دونك هنا كيما كتشوفوا عندنا الانرجي سينيتيك عطاتنا او او كاري مقسومه على 8 بي إبسيلون زيرو، هادي راه كتسمى إبسيلون زيرو في ار. مزيان. الوغ حنا جبدنا انرجي سينيتيك. اشنو مازالنا دابا؟ انرجي بوتونسييل. الوغ فيما يخص الانرجي بوتونسييل كنعرفوا ان الانرجي بوتونسييل تتعلق باش بلا فورس اللي كتنجذب، يعني لا فورس داتراكسيون الكتروستاتيك. يعني الا جينا نحسبوها الانرجي بوتونسييل فانها كتساوي لنا ناقص لانتيغرال ديال لا فورس داتراكسيون في دي دو ار. دونك لو غايون الشعاع ديال داك السيكل هو لي فاريابل هنايا. دونك اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا موان. دونك هادشي غادي نطرقوا له مزيان في موديل دوبون ونشرحوه مزيان. الوغ دابا نشد واحد الفكره عامه على الموديل روترفورد باش نعرفوا الاخطاء اللي وقع فيهم. دونك لا فورس داتراكسيون عندنا، دونك شحال كتساوي لنا لا فورس داتراكسيون؟ دونك تبع معايا، هادي راه فيكتور، كنهضروا على الفيكتور. هاي فيكتور باش كتكون بالموان. سي تري بيان، يعني موان ك او او كاري على ار او كاري. سي تري بيان، ماشي لا نورم. لا نورم كتمشي لموان، حيت ما كاش لا نورم كان فيكتور كان موان. سي تري بيان. دونك شكون هي ك؟ كتبوها مزيان، هي او او كاري. دونك ك راه اكزاكتومون هي 4 بي إبسيلون زيرو. مزيان فاش في ار او كاري. ار او كاري دونك لانتيغرال ديال دا فاش في دي دو ار. سي تري بيان. الوغ نكملو. الوغ نحيو هادشي ما نحتاجوش دابا. صافي راه حسبنا لا فورس سينيتيك ولا لا فورس بوتونسييل. الوغ بالنسبه انرجي بوتونسييل، الوغ بالنسبه انرجي بوتونسييل موان مع الموان غيمشي وهاد لا كونستونط يخرج. دونك غتبقى لنا او او كاري 4 بي إبسيلون زيرو. دونك هذا سي ان كونستونط لانتيغرال ديال اش؟ ديال دي دو ار على ار او كاري. سي تري بيان. دونك غنحاول انني ندير لانتيغرال ديال واحد على ار او كاري. شكون هو البريميتيف ديال واحد على ار او كاري؟ دونك راه هي اكزاكتومون ار او كاري. صافي، عفوا البريميتيف ديال هذا راه هو ديال موان، بحال قلتي موان 2. سي تري بيان. دونك كنعرفوا ان هذه كنزيدو لها واحد. دونك البريميتيف ديالها غتعطيك ار زائد واحد، دونك غتعطيك ناقص واحد على ناقص واحد. دونك البريميتيف ديال هذا غادي يهبط هذا، دونك ناقص واحد على ار. سي تري بيان. دونك البريميتيف ديال هذا هي ناقص واحد على ار. دونك يعطينا او او كاري على 4 بي إبسيلون زيرو ناقص واحد على ار. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي. الوغ يعني ان الانرجي بوتونسييل هنايا شنو كتساوي لنا؟ ناقص او او كاري على 4 بي إبسيلون زيرو في ار. سي تري بيان. الوغ هادي هي الانرجي بوتونسييل. حنا الهدف ديالنا هو الانرجي توتال نتاع اللي بغينا. انرجي توتال شنو كتساوينا؟ انرجي سينيتيك حسبناها فين راها، ها هي او او كاري على 8 بي إبسيلون ار ناقص او او كاري على 4 بي إبسيلون ار. اشنو درنا؟ انرجي سينيتيك بلس انرجي بوتونسييل. دونك هنايا خاصنا نوحدو المقام، غنضربو في جوج هنا تعطينا 8 ونضربو في جوج هنايا. دونك او مع ناقص جوج يعني تعطينا او كاري على 8 بي إبسيلون زيرو على ار. دونك هذا هو الانرجي توتال. اشنو كنلاحظوا على الانرجي توتال؟ انه اون فونكسيون دو ار، يعني حيت نجيو انرجي توتال ما هو الا واحد لا فونكسيون دو فاريابل دو ار. سي تري بيان. وهاد لا فونكسيون مالها اي اون فونكسيون كونتيني، يعني ان الانرجي اي اون فونكسيون كونتيني. نكتبوها هنايا، يعني ان الانرجي اي اون fonction continue. C'est très bien. Alors بما ان الانرجي اون فونكسيون كونتيني، دونك نقدروا اننا نرسموها. اجي نرسموها ونشوفوا.
يعني اش؟ يعني ان لا فونكسيون ديالنا شكون هي او انرجي توتال اون فونكسيون ديال اش؟ ديال ار. سي تري بيان. الوغ هنايا فكونتيني في زيرو بلوس لانفيني لان واحد على ار، واحد على ار اون فونكسيون ديال واحد على ار. الوغ هنايا غادي يكون الرسم ديالها بحال هكا من الموان لانفيني وطالعه بحال هكا. سي تري بيان. اشنو كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا ان الالكترون ديالنا مالو كونتيني، يعني كل ما خدنا واحد البلاصه كل ما كان عنده انرجي محدده. يعني اش؟ يعني شنو غادي يوقع هنايا؟ تبع معايا شنو غادي يوقع؟ يعني ها هو الالكترون اللي شحنه ديالو سالبه، سي الكترون الشحنه ديالو سالبه، اش غادي يوقع له؟ عندنا هنا بروتون وعندنا هنا لو بروتونات صافي. الوغ شنو غادي يوقع له؟ غادي يوقع له انه كيمشي كونتيني وكيفقد الطاقه، كيفقد انرجي. دونك حتى يمشي حتى يضربنا في البروتون. كما كتشوفوا كل ما نقصت له، كل ما قرب هاد ار، هاد المسافه هي ار، كل ما صغرت كل ما الانرجي كتصغر. دونك حتى كيقرب حتى كيضرب في البوان بي. دونك هو ان هي لاطوم، يعني ان هادشي غير منطقي. دونك لا موديل دو بور، لا موديل دو روفورد ما عرفش يبرهن لنا. علاش؟ جوج حوايج، يعني جوج حوايج اللي ما عرفش يبرهن. اول حاجه ما عرفش يشرح لنا ان الالكترونات كيفاش انه هذا الالكترون كيدور على البروتون. ثاني حاجه ما عرفش يفسر استقرار الذره، كيفاش ان الذره كتبقى مستقره. يعني هادو هما جوج ديال الاشياء اللي ما عرفش يبرهن لنا لو موديل دو روترفورد. وهاد جوج هما اللي كيتسموا لي زانكونفينيون. دونك غنحطهم لكم كتبوهم هنا باش ما نطولوش. لي زانكونفينيون سي تري بيان، لان كيتعطاو في ليكزام كيقولك دون عطيني لي زانكونفينيون ديال لو موديل دو روترفورد. دونك هاد جوج ما عرفتش يفسرنا جوج حوايج. علاش؟ لان الالكترون حيت كيدور اشنو كيفقد واحد لي سبيكتر صافي. هاد لي سبيكتر دونك يعني حيت كيفقد هاد السبيكتر لانه كيعيا. دونك حيت كيعيا الانرجي ديالو كتنقص. الا نقصت الانرجي ديالو مالو كيقرب لاش؟ البروتون، كيضرب في البروتون. دونك هادشي اللي ما عرفش يفسروا روترفورد، وهادشي اللي غادي يجي التلميذ ديالو بور وغادي يفسروا لنا في الحصه الجايه ان شاء الله بالنسبه للموديل كوانتيك. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله بالنسبه للموديل كلاسيك ان شاء الله.